انا حبيتك قوي يا دكتور. كنت عايز اقول لك والله العظيم شغال مع رقاصه يالا. ما تحط سجاره هنا بقى وتجيب لبانه وتقول يا اختي. بفرفشك يا دكتوره. بتفرفشني ايه يا ابني؟ انا قلقان من العياده دي على فكره، قلقان منك خلي جدا. القعده حلوه كده وفك الله. بعد اذنك هات الحاجه دي قدام يلا عشان المرضى اللي عندنا. بعد اذنك. بتفرفشك ايه وبتاع ايه؟ انت مش غاوي مسخره شكلك. ايوه انا بتاع شغل يا ابني. يلا العيان اللي بعده. يا دكتور يا دكتور. يا دكتور. ازيك يا ابني؟ ازيك؟ عامل ايه؟ ازيك يا هندسه؟ ازيك يا هندسه؟ بيقول لي ازيك. المريض دايما على حق. ماشي، ما احنا فاتحين بقاله يالا. يا عم مشي حالك. ماشي حالك. ماشي. ايوه انا الباشمهندس الدكتور الجديد باولو. عامل ايه يا هندسه؟ الحمد لله زي الفل. انا كنت جاي اشتكي لك يا هندسه. لا ما تقولش ما تقولش. باين على وشك المرض باين بس. ولا كنت عارف ايه الولد ده محتاج عمليه بسيطه بس احنا مبدئيا كده يعني عايزين خدره. ما لونه كده كويس. لا والله انا شايف ان لونه مش حلو خالص يعني. لا والله البني ماشي مع الديكور. بني ماشي مع الديكور ايه؟ بقول لك خدره بنجه يعني بنجه. يعني ايه؟ يعني انا هفهمك. انا انتوا واضح ان انتوا الطب عندكم جديد هنا في البلد. بص البنج يا ابني موضوع سهل وبسيط، مش اي حاجه. مش اي حاجه، عايز قلب بس. البنج عايز قلب جامد. فاهم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايه ده؟ بجد انت قلت فيه ايه؟ مش عارف. انا عارف ان انا فتحت خط البربشه. والله ده انا مش يا كابتن بعد اذنك. حاول مره ثانيه. ايه ده؟ انت بتقول نكت. مش ممكن، مش راضي يتبني. معلش اديني المحاوله ده بتاعتي. شارب ايه ده؟ نجرب ايه موضوع الجولف معاه. حاسس كده في حته غلط. ايه ده؟ ايه؟ مش قادر دي بجد دي. معلش ولا خلاص. ايه شيل دي. طب شيل دي بتبنج يعني بعد كده إذنك. ولا لا إيه؟ انا عرفت انا هبنج الولد ده ازاي. بعد اذنك ممكن بق عشان عطشان بس. عايز يسكر؟ معلش. واحد. شوف بقى انا هعمل ايه بقى والدنيا هتبقى فرجني ماشيه يا ازاي. دكتور. يا نهار اسود ومنيل. يا طب بقى. استنى بقى عشان الاستاذ اشرف هيطردني بسرعه عشان ما حدش ياخد باله. مش كده؟ هات ايه اديله يا عم اديله. خد ادي 65 جنيه مخصومين. وانا باخد كام 65 جنيه؟ ما تتبنج على طول وتخلص. سفاح. والله العظيم يا رب اللهم انا استغفرك. بعدين بقى وبعدين. والله العظيم على صوت. يلا معلش انت مش عايز تبنجه. معلش ما انا مش عارف ابنجه. طب اعمل ايه؟ مفيش غير طريقه واحده. ايه؟ تعالى انا اللي خفت والله. تعالى بقى. اوعى انت. اوعى. خلاص تعالى. خلاص تعالى. اسمع كلامه والنبي. اهو يا عم. مفيش غير طريقه واحده. ده تبنج. ده البنج النصف. امال بتجيب كل منين؟ ما فطرتش النهارده للاسف. ما تجيبش حاجه عشان انا اصلا انا حاسس ده الواد نايم. ده براءه الاطفال في عيني. بقول لك ده ايه؟ الجزمه دي قمر دي. ده سر باتع. لا. دي بلجأ لها. دي اخر خطوه مع العيان. معلش بس حلو بجد. الواد بص نايم عسل. خلاص. بس المريض ده بقى ده ايه ده؟ نبتدي منين؟ ده كل حاجه فيه عسل. ايه ده؟ اللهم صل على النبي. ده مهلبيه الواد ده. هتصدق والله الولد ده انت كانت ماما بترضعك جيلي ولا ايه؟ بص ده محمل جامد. لا ده مستفز. بسم الله الرحمن الرحيم. مستفز. ده عايز يتنجد انا عارف. طب خد بالك بتضرب فين؟ خد بالك. خلاص اتبنج عشان ما نطردش. هنتبنج خلاص. انت سخنت ولا ايه ولا إيه؟ تمام. اهدى. مستفز قوي. معلش انا والله بس عسل. مش ممكن. خلاص سيبها بقى في حد. ده كل حته. بص ده كله. يا نهار اسود. والله ده انت بتاعي عملت ودنه كده هتلاقيها برضه فيها. والله. خلاص بقى.
والله حلو. انت جاي تلعب؟ خلاص يلا يلا خلاص الولد ده اتبنج. دقيقة هنعمل عمليه بس استنى. اقلع الواد ده حران قوي. بص ارمي ده ارمي فك ده. كده انت عشان لابس ايه؟ اقلع الشنب. مش هنضحك على الناس. ما هم عارفين اللي فيه. ايه ده؟ هنضحك على الناس. ما عارفين اللي تضحك. يلا اظبط اظبط لي بقى ايوه اللي. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا. لا انا حاسه فايق. فايق ايه؟ والله انت فايق؟ لا انا ابتديت افوق. هنهزر بقى خد دي يلا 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 بالشفا يلا. ريحتها وحشه قوي. ابعدها انت تحطها في بقي. حلوه حلوه. ما هي دي مش ديكور دي. لا انا بس عشان والله عينيها ابتدت تدمع. طب ارميها طيب ولا اعمل حاجه؟ ارمي. في حد يلبس الجزمه من غير شراب؟ والله ما يعني والله ريحتها وحشه الجزمه. ما روحتش من امبارح. طب اعمل ايه؟ فانت هتحكي للناس مشاكلك. الناس مالها؟ يا عم احسس صورتي قدام ما الناس. تحسنش حاجه بس عشان بجد الريحه قلبت الدنيا. معلش خلاص بقى العمليه دي نخلص منها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا ساعدني بقى في الاجراءات بتاعت العمليه. اتكلم كده. يلا مايكك فصل. الله يخرب بيتك. مايكك باظ. تعالى خد مايك. انا كده ما بتكلمش. تعالى ما بسرعه بسرعه قبل ما يجي. ده على اساس تمثال نهضة مصر. ده كده واكس. خد يا ابني. والله ما عملت تعبت في ايه انت؟ والله ما عملت. اتكلم كده. الله فرشت الحاج اشرف بنحييكم. ده الحاج اشرف هيروقك يا مدوح. انت والتمثال اللي جنبك ده. ها؟ انا عملت ايه والله؟ ما عملت حاجه. الله يخرب بيتك. وانت بعتني ماك باص بعتني عملت متحف الشمع. بقول لك انا علاء صوت. انا هشتغل معاك مسرحيتين هبيع الجلابيه. فانا ده اخر مره. تمام. شيل لي بقى القرف ده بقى يا عم ولا ما تبوظش مايكات. انت ما كنتش بتتكلم وكنت عسل. يا عم وربنا كرم فيك. ربنا كرم تبوظ مايكات. الظاهر ان النية مش حلوه. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا يا عم يلا العمليه يا ابني عشان نخلص اللي مغرمانا فلوس لحد دلوقتي دي. ها يلا يا عم انت هتصطاد ما تنجح. اصبر بقى عشان النهارده شكله الموج عالي. بسم الله الرحمن الرحيم. بس النهارده الصيت حلو. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. بسم الله. بس كده يلا بقى كده بقى ايه ده؟ اصحيك الساعه كام يا قلبي؟ بس يا مامي بقى. بس يا مامي يوم يا واد عشان تروح المدرسه. يا مامي مش رايح النهارده. ايه؟ لا بس بقى. يلا يا واد قوم بقى. الواد ايه ده؟ بلاش دلع بقى. عايزين الواد اتبنج بقى عسل. بقول لك ايه؟ بقول لك بس سر بات. يلا نبدا بقى العمليه. ها مبدئيا الولد ده انت بتبص على ايه؟ العمليه يا عم. عمليه ايه؟ بطن العيان. بطن العيان مالكش دعوه ببطن العيان. داري لي بس الدنيا دي كلها كده بس. مبدئيا الولد ده قبل ما نعمل اي حاجه كده محتاجين رسم قلب. رسم قلب. ايوه الحمد لله كنت عامل حسابي. مبدئيا بس عشان نبتدي نتكلم. الحمد لله. انت بتعمل ايه يا حبيبي؟ والله رسم حلو. رسمك حلو. انت هتعمل ايه؟ هرسم قلب. هترسم قلب؟ ارسم قلب وضحكه على الشبابيك. بعشق تفاصيلك يا دكتور والله. معلش عشان بس ايه يعني في ايوه ارسم كده. الله. ارسم فين ضحكه الشبابيك بقى؟ يا عم احنا حد هيراجع ورانا؟ لا انا الدكتور. اهو معلش يا عم وادي ضحكه ايه. الله ينور عليك. ده مش قلب المريض ده. لا قلب المريض. مش قلبه. طلع قلبه ونقارن. بعد اذنك تراهن على 100 جنيه وحاجه ساعه. على 100 جنيه. بعد اذنك معلش في 100 جنيه وحاجه ساعه راهنه على قلبك فهنطلعه. معلش شوف شغلك يا اسطى. شكرا. اظبط بقى كده. بسم الله الرحمن الرحيم. الولد ده قلبه عسل. ايه ده؟ هو انت ده خصايه. اصل انا قلبي خصايه. قلبك قلب خصايه؟ استنى كده. ايه ده النظام؟ قلبك معسل قوي. قلبه حلو. قلبه حنين كمان. في حنيه كده. انت ليه مش عايزني ادوقها تاني ليه؟ يعني مقرف. عارف زي العيال اللي تروح عامله كده عشان ما حدش يدوق منه. والله على الطياره ما كنت بتجيب فطيره بنص جنيه وشيبسي.
بس ما فطرتش من امبارح والله. يخرب بيت الناس مالها بمشاكلك. يا عم اصل ما روحتش من امبارح، اصل ما فطرتش شويه تنزل تلم منهم فلوس. بنفضل يا عم على الناس. ما تفضفضش يا سيدي، كل الخصائص كلها والله زعلان. والله الحمد لله. يلا هنشوف قلبه بقى. قدام. اوبا بقى. قلبك مكتوب عليه لفظ. ده انت حنين يلا. انا برج الحوت. برج الحوت. ده عسل قوي. خد ده شوحه لنا بالليل. ماشي، تمام؟ ماشي. تمام؟ بس انا بقى مبدئيا انا عايز اشوف كبده الواد ده. كبده لان الكبد بتاع الواد ده استنى هو بيبقى فارق جدا في كبده الواد ده بقى. الله اكبر. ايه ده؟ دي برده. انت الشرقاوي؟ حلوه. قمر كبدتك قمر، اللهم صل على النبي. دي سخنه يا عم. والله حلوه. ايوه عجبتك؟ من بطن الحيوان دي، لسه خارجه من بطن الحيوان. والله يقول لك كبده من بطن الحيوان، اهو الحيوان اهو. كبدته اهي عسل. انا اقول لكل اصحابي بالليل يجوا ياكلوا من كبدك باذن الله. ان شاء الله. والله حاجته حلوه قوي الواد ده. حلوه قوي. كل وهيك، ما احنا كده اخر يوم لينا. ضرب الله انا عليك. بخصم 65 جنيه والنعمه ناكل بيهم على المسرح. خد يا كل لا ما بحبش الخس. كل. طب في كبده تاني؟ لا لا استنى بقى، والله العظيم حاجتك حلوه. انا اقول له العربيه دي حلوه. افتح كل يوم. كل يوم افتح السينما. تصدق بالله؟ لا. على النعمه ما افطر كل يوم، هاجي افطر في المسرحيه بالليل. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله الله. بص كده بص كده، في عيش ولا لا؟ اوبا. ايه ده؟ جبت التفاحيه دي منين؟ ايه يعني؟ دي بتبقى تفاحه ادم. فهي دي تفاحه ادم. مثلا. تفاحه ادم. انا كده ايه ده؟ بس مبدئيا بس شوف لي كده والنبي. سخن ولا لا؟ ده سخن. مفقع. يا ابني لا، ايوه مفقع يا ابني، ما هو جابه من على قفص الصدر. انت مش كنت ناشر على قفصك الصدري؟ بقى حلو اهو. الحاجه حلوه. خد دي كده. هات يا عم. انت بتعمل سندوتش، انت هتروح لامك باكل بالليل؟ ما انا ما بتعشاش والله، بنام. يخرب بيت الحزن اللي فيه. الناس مالها يا ابني؟ خلاص ماشي خلاص. كل يا كل وهي. ايه ده؟ عايز عشان يبقى ايه الدنيا حلوه. يلا اللهم صل على النبي. يلا. انت مبسوط؟ بص كمل على ما اخلص. طب ما كنت بصل على فكره. بقول لك على حاجه. يلا. انت بتعمل ايه في المايكات يا؟ انت بتاكل المايك؟ خد. غابة من المايكات. افتح يا غبي. ما تلعبش في حاجة. الله. حاج أشرف قاعد اهو. خرج ولا انا جوه في باصص. والله اسف يا نهارتين اسود عليا وعلى سنين اهل الكل. ايوه يلا اكمل. انا مع ماشي. انا نسيت صح ان في مسرحيه. ماشي يا عم انجز يا عم. ولا العمليه خلصت. العمليه خلصت. الحمد لله يا رب، اللهم لك الحمد. شبعت يعني؟ شبعت والله العظيم. عايز اقول لك حاجتك قمر. حلوه؟ مش ممكن والله العظيم. كان في سلطات وبابا غنوج وبتاع. عندك؟ موجود والله. بس خلاص والله ما قادر. مش قادر؟ والله ما طب قادر. اعمل منبار وحات امك. يا عم موجود، طلع انت. وحات امك. عندك منبار؟ عندي منبار. لا بقول لك بص مبدئيا الواد ده احنا فضينا بطنه خالص. مش انت اللي يقول لك ولا انت كداب وبطنك فاضيه؟ انت بقيت كداب وبطنك فاضيه. تمام؟ فضينا بطنه خالص. انا قعدت مع المدام انت التفاح عاجبك صح؟ انت نسيت اقسم بالله انت واقف فين. والله العظيم ناسي واقف فين. انا عارف. العمليه خلصت يا حبيبي. يلا عشان تروح لامك. انت واخد عيش ومخلل وواخد دنيا. انت حاطط يا حمار، حاطط كوتش مع العيش.
بعد شويه تقوم لامي في الكوتش وقاطم منه. لم خلاص ماشي خلاص يلا يلا. العمليه خلصت. العمليه بقت زي الفل. طيب. يلا خد لي الواد ده ارميه في اي خراب. يلا بينا. ارميه في اي حته. تعبت. ما تخف علينا يا مولانا. اعمل ايه يعني؟ والله ما بس خلاص طب يخرب بيتك. بقول لك ايه، تعالى انت وانا هشيل. معلش ساعده النبي يا ابو الكباتن معلش. يلا يا حبيبي، يلا يا حبيبي، يلا يا حبيبي، برافو عليك. يا ابني. حد يزق.